الثورة عظيمة جدا. الثورة هي كل شيء، هي الدفاع عن النفس وعن البلاد وعلى كل شيء. كل إنسان يكون في بلاده لازم يدافع عليها، كبير ولا صغير، مرأة ولا راجل. راهم الأطفال دافعوا على الثورة. Le petit عمر ومئات petits عمر اللي دافعوا على الثورة هما دراري. الحمد لله رجال عطاو عمرهم، بصح الحمد لله وصلوا للمراد اللي كانوا يتمنوا فيه. استقلينا وشعبنا الحمد لله رجع خير من اللي كان في الميزيريا وهو في بلاده. ما خلات ما تعمل فرنسا، ما خلات ما تعمل. جرائم اللي دارتها فرنسا في هذا الشعب هذا هي اللي جعلت هذا الشعب ينفجر. الشعب الجزائري ما خضعش وما ركعش، اللي مات مات واللي باقي حي قاوم. وكنا نقول مبدأ إما النصر أو الاستشهاد. كاع الجزائريين ما كانش اللي قاعد على ثورتنا يكذب عليك الا قال لك واحد قعد. كل شبابنا، شيابنا، كبارنا، صغارنا، كل شاركوا في ثورتنا. هذه ثورة البلاد ولدي، وثورتنا ما كانش واحد اللي يقدر يقول فيها حاجة، ما كانش، ما عندناش. والحمد لله الآن رانا هكاك يا إخوة، رانا خوت في بلادنا. الجزائر ما كانش ما يعوض الجزائر في بلادكم، استحفظوا عليها وتهلاو في شبابكم الصغار هاد اللي يزيدوا طلعوهم على حب الوطن. الجزائر هذه جابوها الشهداء، الله يرحم الشهداء، جابوها أبطال وحابطين من الجبال مساكن سوفراو، وباش علقوا الإعلام ماشي ساهل، وإعلامنا هو المخير في الجناس في البلدان. بلادنا هي المخيرة وتهلاو فيها، هذه أمانة، هذه أمانة. الشهداء الله يرحم الشهداء ما يسمحش الدين تاعنا، ما يسمحش، ماتوا عليها شباب، ماتوا عليها رجال، هذه خلوها لكم أمانة استحفظوا عليها من الكبير للصغير. الله يرحم الشهداء. تحيا الجزائر.